واش فعلا الانسان مشى للقمر ولا غير قصة كبيرة وصدقناها؟ والاغرب كيفاش في 1972 هبطوا للقمر وبقاو فيه ايام، ودابا مازال ما رجعوش يهبطوا. خليك معايا حيت القصة اعمق بزاف مما كيبان ليك. اخر مرة مشى فيها الانسان للقمر كانت في 1972 في مهمة ابولو 17، وبقاو فيه حوالي 3 ايام، ومن بعد داك الساعة حتى لدابا حتى انسان ما رجع يهبط للقمر. ودابا برنامج ارتيميس جا باش يرجع البشر للقمر، ولكن بطريقة مختلفة على الماضي. ولكن السؤال المطروح هو علاش توقفوا 50 عام هادي؟ بزاف ديال الناس كيقولوا الا كانوا يعني قدوا يطلعوا للقمر في عام 1969 وعلاش حبسوا دابا؟ الجواب بسيط، برنامج ابولو كان غالي بزاف في ذاك الوقت، وكان مربوط بحرب باردة مع الاتحاد السوفيتي. يعني منين سال السباق سال الهدف، وما بقى حتى سبب باش يصرفوا داك الكم الهائل ديال الفلوس. وعلاش رجعوا دابا؟ كاينين جوج ديال الاسباب كبار. الاول هو سباق جديد مع الصين، والثاني اللي هو اكتشاف الماء في القمر. وهذا الماء مهم بزاف حيت الاكسجين زائد الهيدروجين كيساوي الطاقة، يعني والطاقة كتساوي الوقود. يعني القمر ولا محطة استراتيجية للمستقبل.